السلام عليكم famille طويلي، العائلة ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة ديالكم مزيانه والامور ديالكم تكون كاملة في امان الله، وكاع الامور ديالكم تكون مزيانه والفريخات ديالكم يكونوا بخير ويكون كلشي ناضي عندكم. الا كان كلشي ناضي عندكم فداك الشيء اللي بغينا الحمد لله، ولا ما كانش كلشي ناضي عندكم يا ربي يسر لكم هاد البلانات كاملين ويكون كلشي بخير وعلى خير. واليوم فيديو غادي نهضروا فيه على هاد الشيء وكيفاش نحلوا المشكل ديال هاد les seringues هادو، بحيث بزاف ديال الناس كيداو يوكلوا. هاد الفيديو الدراري spécialement الناس اللي كيديروا التاكيل اليدوي غتفيدهم بزاف بزاف، وكتحيد ليهم هاد ال joint هادي من هادي ما كيبقاوش يقدروا يخدموا بالسورانك وكتلاح، كيوقع ليها فحال هكا ال joint كيوحل هنا وكتلاح. donc اليوم الدراري غادي نوريكم plan كيفاش نحلوا هذا المشكل هذا وكيفاش نقادوا الامور ديال هاد السورانك هادي. واهم حاجة ان هذا ال plan هذا ب zéro درهم، كيف ما عودتكم الفيديوهات ديال هاد السيمانة كاملين كلشي ب zéro درهم. وريتكم كيفاش نجيبوا الاعشاش ديال الزبره ب zéro درهم، وريتكم كيفاش نجيبوا النجاره اللي كنفرشوا les hamsters واللي كنفرشوا في الصنادق ديال ال calopsittes وديال الفراخ perruches وداكشي الاخر، واللي كنستعملوها في التاكيل اليدوي كنفرشوها للوليدات ديال الفريخات فاش كنكونوا كنوكلوهم وفاش كيكونوا كيعيشوا فاش كيكونوا باقيين صغار. واليوم غادي نوريكم كيفاش غنصايبوا هاد la seringue هادي ب zéro درهم. donc الدراري هاد السورانك هادي باش نشرح لكم بعدا ال plan ديالو مناش كتكون من هاد ال joint هذا كحال الدراري، شوف ها هو كيدير من الداخل فيه هاد الحفرة هادي هكا، وكاين واحد الخط لداخل خاوي فيه كتوحل هاد البلاستيكه اللي كتبان لكم خارجه كيدخل هكا. هاي هادي باقا شوية مزيانه ما كتحيدش، ولكن كاينين شي وحدين كتحيد ليهم بحال هادي بالزربه تحيدات، ما يمكن مع السخونيه ولا مع الماء، المهم يمكن كيكون فيها شي حاجة. هي اصلا الدراري مصايبه باش تستعمل استعمال واحد، ما تبقاش تستعمل بزاف. كاينه ايضا هاد السورانك هادي الكبيرة، هي normalement ديال الماكلة كيوكلوا بها الناس المرضى وداك الشيء، وكتستعملها الا بغيتي توكل شي perroquet ولا شي فريخ عنده ال bec كبير، ففي بلاصة ما تستعمل هادي وكنتي بغيتي تبقى شاد مع الستون كتوكلو بهادي، راه فيها 60 الدراري، donc كتوكلو بها بالزربه. شي perroquet كبير كتحل ليه فمو تدخل اللعيبة باق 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 باق، ها هو كلا. ومن الاحسن انك تبقى توكلو بشوية بشوية، par exemple توكلو هكا كتبقى تعصر ليه شوية وتقصر معاه شوية، تعاود ثاني تعصر ليه شوية وتلعب معاه شوية، وكتبقى كتقسم ليه على عده دفعات باش هو يعيش معاك الحياة السعيدة. هاد السورانك الدراري راه ما فيهاش هاد المشكل هذا، بحيث كيكونوا فيها هاد les joints هادو، joint واحد كاين هنايا و joint كيكون هنا كحال نوري لكم. يلاه كنت كنوكل بها باقا فيها الماكلة تحلي باش نوريو للدراري. وكاين joint كحل هنايا، هادو راه كيكونوا de rechange فاش كتشريها، الا شريتي هادي bien sûr فراه كتلقى معاها joint اخر ديال هادي و joint اخر ديال هادي، وكنظن انهم ما كيموتوا على مده طويلة، فما تحتاج كاع انك تبدلهم، بشرط انك مرة مرة تشد تاخذ شوية زيت العود، زيت العود الدراري تاخذ من الدار نقيطه وغادي تدهن بها هاد ال joint هذا من الداخل. وهذا راه غير ما تزيرش بزاف، هذيك اكثر من القياس راه ما غادي يخسر ما يوقع ليه والو. نفس الامر الدراري الناس كيديروه لهاد السورانك هادي، كدير شوية ديال زيت العود هنايا، ولكن واخا كدير شوية زيت العود مع الماء فراه داك زيت العود كيمشي. واليوم غادي نوريكم ال plan القالب ديالها واللي ساهل الدراري والله حتى zéro درهم، انا وريته لكم دابا باش تفك من هذا المشكل. donc باش بلا ما يجي الفيديو طويل الدراري اجي نوريكم ال plan كيفاش كنديروا ليه. كنشدوا طرف ديال الميكا، هاد الميكا الدراري معروفة، هي الميكا اللي كتكون عند العطار، كتكون عند اللي كيبيع les fruits secs، وكتكون عند les animaleries كيعبروا لك فيها الزوان mélange سيكاين اي حاجة خديتيها ديال الفراخ غتاخذها bien sûr تكون عندك في الدار، هذه غالبا غتكون عندك. كنشدها كندورها بحال هكا، من الاحسن تكون السنانك باقا جديدة، فاش يلاه ناخذها نديرها لها. ونشد الدراري شوية زيت العود ندهن بها هاد البلاصة هادي، صط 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 ندهن مزيان، ماشي بزاف عاوتاني، زيت العود راه ما عنده ما يدير الفراخ. وندخل السورانك ديالي باق باق صافي. اكثريا الناس اللي كيعمروا فاش كدير ماكله عاقده فراه ما يمكنش كل مرة غاد. انا الدراري نوريكم plan اللي كندير فاش كنبغي مثلا نوكل بهاد السورانك هادي. شنو كندير؟ كنعمر هادي. وهادي كنخوي بها في هادي حتى كتعمر هادي، عاد كنوكل الفار باش éviter انني نبقى ندخل هاد الحديدة وسط من الماكله. وراكم عارفين فاش كتبدا توكل كتحط حداك كاس كبير ديال الماء طايب، وكتبقى تطلع فيه الماء وتهبط الماء باش هكا تنيطوايي ال seringue وكتنيطوايي الحديدة ما بين كل فرخ وفرخ، باش هكا لا كان شي مشكل في شي فريخ ما يعاديش فريخات اخرين. وكنتمنى ان اي واحد فيكم كيربي بزاف ديال الفراخ ما يكونوش عنده هاد المشاكل، ولا كان شي مشكل يداويه وما يتعاداوش ليه الفريخات الاخرين. donc الدراري، اليوم بارطاجينا معكم plan ديال كيفاش نصلحوا هاد ال seringue هادي من A ل Z ب 0 درهم. اهم حاجة ب 0 درهم. ودابا نقصر واحد شوية مع واحد الفريخ اللي عزيز عليه بزاف الدراري. hop là، اجي نتايا، واجي عندنا صاحبي. hop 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 hop، عندك نطيح. اجي جي شوف الدراري، اجي اجي اجي، زيد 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 زيد، يرضي عليك يا بابا. هذا واحد من الفريخات ديالي الدراري، مدريسي زويون. اشنو نتايا؟ اشنو اشنو شنو البسالة هادي؟ هذا سميتو شوكو، فريخ ناضي الدراري، مدريسي، راه ولا كياكل راسو الحمد لله، وراه كبر دابا. هذا راه باقي عندي من داك l'arrivage الاول اللي كنت جبت اللي قبل من هذا، والحمد لله فريخات اللي عندي دابا راهم كبروا، des albinos، des lutinos، عندي حبشي، عندي واحد الايزابيل، وعندي pied، شي ثلاثة ديال ال pied، وعندي cinnamon. cinnamon الدراري قهوي، cinnamon ديال ال face blanche. ها شنو نتايا؟ البلباله عاوتاني كيفرفر هنا، طاير لنا كاع الميكاج هادو الروينه. اجي شوكو شوكو واش كيليطا. دابا كاين الظلام في البيت، مساكن ما يبقى يبان لهم والو في الظلام. المهم الدراري، شكرا بزاف بزاف على المتابعة ديالكم. الا عجبتكم la vidéo، المهم ديروا like، ديروا شي commentaire ولا شي حاجه، وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ومع الناس اللي كيربيو الفراخ، ولا المهم الناس اللي كيديروا التاكيل اليدوي، باش يستافدوا من هذا ال plan هذا. وحتى هما الا كان عندهم هذا ال plan الدراري، تقدروا ديروا حتى هاد la seringue وتقدروا ديروا حتى هاد la seringue الصغيره، غير الطرف ديال الميكا راه passe-partout قدام les seringues كامل. beau gosse، قول لهم السلام، قول لهم السلام. ناضي ما شاء الله، la taille، la couleur. هذا الدراري ماشي حبشي، هذا راه cinnamon pied. واش يا صاحبي، شوفوك الدراري شمالو تعكس معانا اليوم. المهم كما قلت لكم الدراري، تهلاو ليا في راسكم وتهلاو في الحيوانات ديالكم، وهاد اللعيبة ديروها راه مزيانه، حيت اي واحد كيوكل بال seringue العادية غيحتاجها ضروري، حيت راه كتبدا تطلع جوج ثلاثة المرات كتنصل لك هذيك ال joint وكيولي خاصك تشري سورانغ اخرى، والناس كيتقهروا، يعني ماشي اي واحد عنده امكانية يبقى يشري سورانغ كل نهار. تهلاو في راسكم، كنبغيكم، bye bye.